السلام عليكم متابعين صفحة بوصلاكس، معكم أسامة أكيري مؤسس وكالة بوصلاكس للتسويق الإلكتروني الغني عن التعريف. اليوم إن شاء الله عندنا واحد client جديد إن شاء الله اللي كنخدم عندنا قناة يوتيوب مفعلة، وغنوريكم دابا إن شاء الله les steps اللي كندوزو، كيفاش كندوزو الملكية للقناة لهذاك السيد اللي كيكون خدم عندنا القناة. هاد المرة كانت عندنا سيدة اللي هي client ديالنا. غنوريكم دابا قدام عينيكم كيفاش كندوزو الملكية، كيفاش كنحولوها، نوريكم la chaîne اللي كندوزو لها كيفاش دايرة، واش محققة الشروط vraiment ولا لا، واش فيها الشروط كاملين، يعني واش déjà مقبولة الى اخره. هادشي كامل غادي تشوفوه قدام عينيكم. فندور لكم الكاميرا نخليكم تشوفوا معايا les étapes كاملين كيفاش كيدوزو. اول حاجة قبل ما نبداو، يعني بوستلاكس غني يعني التعريف، نحن الاصل باقي تقليد، يعني بفضل الله عز وجل وفضل الثقة ديال الزبناء ديالنا. المهم client ديالنا راه كانت عطاتنا الايميل باش نصيفطوا لها l'invitation من عندنا. normalement حنا كنقادو بالنسبة la chaîne اللي كنبغي نحولو، كنقادو le compte brand، وداك ال compte brand كنحولو كنديرو l'invitation من la chaîne باش نحولوها الملكيه، كنديرو l'invitation لهاد السيد ال client اللي جاي ياخذ من عندنا la chaîne، comme ça باش يولي هو owner. Alors هنا يوتيوب، غندخلو اليوتيوب نشوفو واش déjà واش عندنا شي قناة ولا غير نشوفوا بانه ما كاين حتى شي قناة، comme ça باش يكون كلشي قدامكم، تكون الشفافية ومصداقيه، يعني كيف ما ديما. Alors دابا بالنسبة لليوتيوب ديالنا، هانتوما كتشوفوا déjà عطنا create channel، ما عندنا حتى شي قناة هنايا، ما عندنا حتى شي قناة. Alors غادي نمشيو دابا ان شاء الله ونديرو accepte l'invitation. غندير كيف ما كتشوفوا devenir propriétaire compte، OK، نديرو accepter، نديرو gérer les autorisations. هنايا غادي تشوفوا كاينين جوج، كاينين حنايا propriétaire principal وكاين ال client ديالنا اللي هو propriétaire. امتى غادي نقدروا نحولوا ليه propriétaire principal؟ Normalement هنا فاش كنوريكم باش نحولوا ليه هو كيولي مالك اساسي، ما كيعطيوناش. اش كيعطيونا؟ بلاتي نديرو transfert. شوف اش كيعطيونا، خاصنا 7 jours يعني باش نحولوا ليه الملكية. Alors من بعد 7 ايام اش كنديروا؟ كنحولوه هو كمالك اساسي، وحنايا كنحولوا لنا الملكية، حيت كيعطيونا كيولوا عاطينا هاد اللعيبة هادي بحال هكا. فاش كنكونوا حنا كمالك، فاش كيكون ال client كمالك اساسي عنده الحق يحيدنا، صافي كيوريك بحال هكا وكيدير supprimer وكيحيد لنا الصلاحية. Alors نديرو دابا terminer وندخلوا نشوفوا la chaîne مباشرة. نمشيو هنا اليوتيوب، غنعاودو نديرو refresh قدامكم هادشي. يعني alors انا غندير refresh بالزربه. غنمشيو لهنايا، غادي ندخلو نيشان switch account. كيف ما كتشوفوا هي la chaîne هنا تزادت، غنوريكم عليها، فيها اكثر من 1000 مشترك، يعني 1100، 1180 على حسب كل واحد la chaîne اللي كتجي فيه، حقاش déjà دايرين préfixe فما يمكنش تبقى تعزل في les chaînes. Alors كنديرو هكا، تندخلو يوتيوب ستوديو، دخلنا يوتيوب ستوديو باش نشوفو واش la chaîne déjà هي محققة الشروط ولا لا. Alors غنديرو turn on two step verification، comme ça غنديرو activer la validation، ignorer، صافي. ها voilà دابا نديرو OK ونرجعو نديرو يوتيوب ثاني، نرجعو بحال هكا مباشرة. دابا فاش نرجعو يوتيوب ستوديو غيعطيونا Creator Studio، غيعطيونا كاين خاصنا activer غير two step verification، comme ça كيف ما كتشوفوا la chaîne déjà vérifiée، déjà monétisée. غنشوفوا l'analytique واش فيها 4000 ساعة و 1000 مشترك ولا لا. Alors هنايا نمشيو هنايا نديرو 90 يوم. كيف ما كتشوفوا هاي déjà فيها 1200 مشترك وفيها 4000 ساعة. نمشيو بلاصة ال earn مباشرة، الارباح. هنايا كتشوفوا you are YouTube partner، كيف ما كتشوفوا هنايا كلشي عاطينا الارباح déjà ماكتيفين، كلشي ماكتيفي. الادسنس هنايا البوطونه باقي ماشي علاش، لحقاش باقي ما دازت 30 يوم، 31 بحال نقول نهار 31 في شهر 4، اليوم عندنا 22 شهر 4. Alors 31 شهر 4 غادي تشعل لنا البوطون هنا باش بدلوها حتى ال compte ادسنس. هادشي اللي كنتكلفوا به حنا bien sûr، بين ما دازت 7 ايام هي هذيك غادي تجي لاصقه، تجي قد قد، حولوا لها ال compte ادسنس، و bien sûr حتى الملكية الى اخره تولي ملكية اساسية. هذا هو اللي كاين. كان معكم اسامة عكاري. مؤسس وكالة بوستلار للتسويق الالكتروني. كيف ما كنوعدكم ديما بالجديد والجديد، يعني اللي خاصو شي حاجة على الراس والعين يتواصل معايا، نعطيه ان شاء الله احسن service غياخذها. Bien sûr كاينين des prix مناسبين على حسب ال qualité ديال ال service اللي عندنا. Alors عندنا le meilleur qualité، alors le prix ما كنتناقشوش فيه. الى اللقاء، نتمنى لكم يعني واحد الايام سعيدة كتكونوا كدوزوها. مع السلامه.